مكان في قديم الزمان، في قرية صغيرة، كان هناك غني مسكين ويعطي فلوس وكل شيء. كان الفقير يسرق الغني. إذا تريدون أنزلكم الجزء الثاني معرفة ماذا حصلوا، اضغطوا لايك واشتركوا بالقناة وفعلوا جرس الإشعارات. وبس خليكم مع الفيلم، مشاهدة ممتعة. إي أنا صباح الخير. أني الفقير النصاب، يدرون بيا كل الناس أني أنصب على العالم، صح لو لا؟ إي. اليوم أنصب على الغني. شوفوا شو هذاك الغني، أنا محلي هذا ما بي شي، بس أنا فقير أريد أنصب عليه ما أقدر، هو يا ريت يعطيني. باع محله، باع محله، باع هذا الغني. صباح الخير. وشوية خلي صباح الخير، خلي اقعد اجي الصبح. طبعا اليوم انا الغني، انا ما اضحك على الناس، انا كلش. الحقوني يا ناس، الحقوني. ها شنو هجم الصوت؟ علي زومبي. ها شنو الصوت؟ ها شنو هجم الصوت؟ علي زومبي. اخ الحقوني، هجم علي زومبي، راح اموت. وينك؟ هذا. هاي. هاي. الحقني. ابلع، ابلع يا النوب. والله مشكور، شلون تشكرك. تدلل، تدلل. والله لا اكل لا شرب. هذا هجم عليك. عافية، والله انك اسطوري. اخ. انت قوي كلش؟ لا. تدخل تدريب عندي ادربك؟ يلا. يلا، يلا، تعالوا. صار بي شنو جرح. الريحة اللي بيك؟ انت ليش ما تسبح؟ ماكو. ولك انجرحت ما اقدر امشي. تعال شيلني. تعال، عنده معالج راح يخليك تقوم وتقمز وكل شيء تسوي. اوقف، اثبت. خلي اسوي هيك، اسوي، خلي هذا هيك. ها صار زين. مو شوية احسن؟ اي. عندك دواء فتشي؟ اي، هاك هاي دواء. وانا ما جاني. انت عندك بالمحلية اعطيني. نسيت. هاك، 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 هذا بقى. إيه، اخذه، هاك. اخذه، هذا بيدي. اخذه. هاي شو بصار؟ هو هذا الدواء. ابو صابر. هلا، هلا. الحين هذا ابو صابر. تعال، تعال. قام يحبني. هذا ابو خلاص صابر. بقى. عندك حليب؟ لك هو ابو صابر. وسخ، وسخ. قتلته. عندك حليب؟ إذا عافية. عندك حليب؟ حليب. أريد أدخل المصارعة مالتك، الملاكمة اللي بالبيت، أريد ألعب ضدك. تلعب ضدي؟ إي، دربني. أنا راح أعطيك شغلة تخليك تعيش مرة ثانية. أوكي. أوكي؟ لا، لا، لا تضرب، لا تضرب. تعال، تعال. بالدروع الجلداني. وأنا راح أنزع دروع، لأن أنا عندي أرواح. هاك هاي أرواح، هاك هاي روح، عندك روح ثانية. عندي 4 صاروا. إيه، حلو، خليهن. يلا تعال خلنا العب نتعارك. وياي. شنو هاي؟ دبلع. عندك أرواح عاد أقدر أقتلك. إيه، صرت قوي شوية. أنا راح أموت. هاي فتحت الصندوق. شلون أضرب؟ هاي أبلع. أبلع، أبلع، أبلع. هاي نوب. أوه، على أغراضك. ها، عشت. إي، تعال خذ أغراضك. عشت. أوه، عندي قلوب متطورة. ها، صدق أنا أتذكر قبل 4 أيام أعطيتك إياهن. أعطيتني ستاك كامل، مشكور. إي. خذهن، خذهن. بعد روح فلشتهن. شلون مو قوي؟ إي، قوي. أنا 1، 2، 3، أحس ولا أنا بدون دروع. ابلع. هسه بدأت تقوي شوية شوية، صح؟ إي، صح. صح، صح. أعرف، نسيت آخذ روح، نسيت آخذ روح. خل آخذ روح. خل آخذها. حطها هنا. ابلع. لا، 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 ترى أموت، أموت، أموت بعد ما أرجع. لا، أنت ليش تكذب؟ عندك أرواح. خلي أروح. إي، هاي خليت وحدة، أعرف. 1، 2، 3. تعال، تعال. كفو. لا تاخذ أغراض، لا تاخذهن. ما أخذتهن. قتلتك هستوني. انت شو لبست دروع ال diamond؟ اني ما مو انت كان ما عندك دروع. هاي. بعد بنطلون عندك، اعطيني اياه. حلو. هسه صرت قوي مو؟ اي، هسه اتحداك تقتلني، اتحداك. وقف وقف. العب. انا سيف العب قوي، العب قوي، وانا سيف diamond ودروع. كفو كفو، خذ انت غرامك. دروع diamond، لازم انا اجيب دروع. اعطيني دروع diamond، اعطيني diamond منه، خل اسوي حباب. هسه راح اعطيك مالت اخويا، بس ترجعها مالت اخويا اللي ما يقبل، قوة اشتريناهن. دروع diamond مجانية. تعطيني، ترجعها لي مالت اخويا. okay. ما يقبل، okay؟ هاك هاك، هذن اخذتها مالت اخوي، هاك، هاي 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 هاي. هاك دروعي. لا، شو اسوي بيهن؟ شو اسوي بيهن؟ اخذني لك مرة، بعدين راح اخذ من عندك دروع لما مالت اخوي ما يقبل. اخوي هسه مسافر، هسه هو مشتاق لهن، نساهم بالبيت. هو يقبل عادي، مو اني؟ اي يقبل، بس ما يقبل الا رجعهن. okay يلا، 1 2 3، تعال جبلة. والله انه اسطوري ها. يصير بيها golden apple مو؟ لا ما بيها، ما بيها. انا ما شايل golden apple، كل شيء ما شايل، حتى لحماية ما شايل. انا اقدر اكتلك ترى، بس على كيف وياك، لان تدري داخل اني. شو العب كل قوتك؟ العب كل قوتي؟ اجلدك بس ما اقدر. خلي روح، لين خليت بس روح واحدة. خلي اربعة. خلي اربعة سن. لا لا، يروحن. لا، طلع. وحدة ورا الوحدة، كل ما اموت بخليه. شكل هذا التحدي راح يطول. اي، لان دروع diamond قوية كلش. ولا كان شو راح اسوي؟ اوقف هناك. انزع على دروع. لا لا، مو بو. ما راح اسوي بيك اليوم. تقدر تهجم علي. شلك؟ والله والله الشاقة وياك. شنو هو حرب؟ هاي خلصت الدورة مال حرب. لا ليش تضرب؟ ماكو شيء. خسران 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 خسران. تعال خسران والله، تضحك انت. إيه. جوالي جوالي راح ينكسر، جوالي جوالي جوال. كذب كذب، الجوال خله هنا. فتحت انا مرة. غيره وين؟ لا قاعد مخلبه، لو شو قاعد جنبيك تدري؟ تعال اوقف. لا ما بيها شرد، غشاش. انت اقدر اصيدك ببو. تعال اوقف. هي يا ورع، ايش قد ناقص قلوبك؟ ولا قلب. لا انا قلب واحد. يا اخي تطول. اي diamond. عشان شو اقول لك شنو؟ ازعل دروعك، ازعل دروعك. انزع دروع. تكسرت الدروع واحنا ما عندنا. نظل بس بال chest plate. بدون bow. وبنطلون. بدون bow. لو بيها bow. انت عندك bow طيتك. لا ما عندي. straight والبنطلون، chest plate، بنطلون. تعال والله نزلتك انت ودروعك ذن الخايسات يا ورع. تقدم. لا راح اموت، استسلم. قليل كلش كلش. فزت عليك ها؟ من الاقوى انا لو انت؟ لو تقول العب كل قوتك يا هسه العب، انا راح العب بس العب بدون دروع على مود ما نطول، okay؟ صار عندي 3 ارواح. ايه تعال، وينك؟ هي هي، تعال تعال بدون دروع، تعال تعال. وقف وقف وقف، بعدني. بعدد والله لا كنت بعدني. اليوم قلت لك، اليوم ولا قلت لك بهاي الضربة. بعد ما احكي وياك والله. لا يلا بعد روح انام، بعد ما احكي وياك. تعال خذ دروعك، حتى ال diamond اخذهن لك، ال diamond اخذهن لك. صرت قوي شوية. اي ضربتك مو؟ يلا. هسه الزرقاء ما يدري. هاي شو تقول انت؟ لا، اقول والله بيتك حلو. يا لودي، bye. انا وقت السرقة. قول هاي من هي، قول هاي. نروح بيتي. هي هذا منو؟ شوف خل اقول حمدية، حمدية بتقوم. انا حمدية، حمدية ام اللبن، اكل بطاطس. خل اغني لك اغنية حمدية. انا حمدية، حمدية ام اللبن. هلا حمدية، شلونك حمدية؟ فكيلي رجلي، فكيلي رجلي، فكيلي. ايه حمدية الريحة، إيه اقصد حمدية ام اللبن، تاكل بطاطس وتاكل شيف دايموند، وراح اسرقك. اغسل، ماكو شيء، ماكو شيء، كل شيء اسوي من بلوكة بس ما حد يدري. وانا جوعان، خل اقوم. لا لا، لا سمع عليه. جوعان، خل اقوم واكل. قوم اكل، قوم اكل. حمدية، وينك حمدية؟ هلا اكل، اكل وينه؟ الاكل والله اليوم اظل جوعان يا الله. والله جوعان شلون؟ يلا خلينا انام، اقعد الصبح اروح ابيع في محلي. والله جوعان، خلينا. حمدية رجعت، اوقف، لا تقوم، لا تقوم، اذا قمت ما احكي وياك. انا حمدية، حمدية ام اللبن، اكل بطاطس واتعشى وياك. خلنا نسرق عسري. هاي شنو هذا الصوت؟ شو قاعد اسمع واحد لا يقول؟ ماكو، ماكو، اذا تقوم ما احكي وياك. اذا تقوم. خليني اقوم شوية. اريد فلوس. هاي شنو؟ يلا عادي. حمدية، فكي لي رجلي. حمدية، راح اقتلك بالنعال، فكي لي رجلي. يلا انا رايح، ما طول تقتلني بالنعال. فكي لي، لا وجهك bye bye. بالقندرة. bye bye سراقي. زين ما سمعني. اوف جوعان كلش، لا انام. الو، منو سمعت جوعان؟ منو سمعت جوعان؟ تعال يا اخلطي ملاك هنا على مود باكر اجي اسرق. تعال تعال، اقعد اقعد، هاك اقعد، ما طول جوعان. لا ما اريد، ما اريد، روح، ما اريد، انا مو جوعان. لا، هذا جارنا، ايش بيك؟ جارنا قاعد اسمع، حتى انا صوته قوي كلش. قاعد ليش تقول؟ زين زين، انا ما اريد اطلب من احد. لا ارجع انام. اهم شي صرختك. نم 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 نم. الصباح. خلينا نسوي مكان السري. والله اروح ابيع بمحلي ولا البس ملابس. نروح محلي. اي ابو صابر الورع. باع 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 باع. اوه شوية خلنا اضبط الاكل. هاي اوه خلنا اضبط الاكل. يلا كملت. هلا. هلا what. أنا حمدية اللي جيتك بالليل. أنا حمدية. من هي حمدية؟ ها يا يمي. ليش تضرب؟ لا ضرب عليك. اعطيني اكل، اعطيني مشروبات، اريد اودي للفقير. ليش تضرب؟ ليش تضرب؟ انا ما ضربتك. اعطيني اكل وعصيرات. ايش تريدين؟ الشرطة عليك، انا بنت الشرط، انا بنت المحافظ. يلا يلا يلا، اعطيني عصير وهاي، لا صيح، انا بنت المحافظ. راح اسوي ضربة. اي شنو هاي؟ شنو هذا الصوت؟ اوقف، خليني اضربه هنا. لا لا، طلع برا، اسوي ضربة هناك وتعاي. إيه كملت. هاي هذا ذبيت لي وحده بالطريق. شبيك تضحك ابو سنون؟ شبيك تضحك ابو سنون؟ ايه قاعد اعيط. اعطيني مشروبات، انا بنت شو تريدين اكل؟ اي عصير بكله منه واحد، اي عصير مختلف. اعطيني عصير بالجنب الاخضر. الاخضر؟ اي. وي عيني الاخضر. لا اقف، اعطيني على مود اسوي الحساب. اعطيني اياه. واعطيني ستاك لحم golden apple عادي. شنو هاي stack لحم golden apple عادي؟ ايه stack إيه. stack قصدي لحم، هذا الدجاج. stack تعال نص stack. نص stack اريد. نص stack. شو بسرعة حولتي؟ دجاج لو لحم ستيك؟ لحم ستيك نص، والدجاج اقصد ال golden apple المطورة الكلش اريد منها. بيش الوحد؟ بيش 32؟ 32 diamond. block diamond؟ لا، 32 golden apple مطورة؟ اي. ب 20 block، اكثر. okay. 50 block diamond. okay، اعطيني، انا بنت المحافظ. okay، ما دام بنت المحافظ راح اعطي. بعد شو تريدين؟ ها هي. جزر. اعطيني 2 عصير الاخضر. تريدين من هذا؟ golden جزر؟ اعطيني 2 عصير الاخضر الجنب؟ لا، اي ها هي بس هذا. ايش قد الحساب؟ الحساب يصير كله 64 stack diamond. اوقف، خلي احسبه بالحاسبه. block. 64 block diamond. اعطيني اعطيتك ال block. زين. الفلوس، والله ان الفلوس هواي. خلينا نروح اساعد الفقير واعطيه شويه منهم. لا لا اخي ولي، انا بنت المحافظ يعني ابي. عمي مو منطقة ضيم، دخيل الكعبة براسي 60 حظ، كل المناطق اللي يطبقن على صفحة. اي ستيف هذا والله هذا غني كلش هذا. عمي مو ابيض ضيم، دخيل الكعبة براسي 60 حظ، كل البيوت مفتح انشائية. يابا انا ابن المحافظ الحشاش، ولك هذا دنبلص. دنبلص شنو؟ لك انا اسمي دنبلص اسمك. اروح اصيح ابويا تعال يزرب لك. امشي لك، امشي امشي، اعطيك دفعات. اوقف. لا شنو انا استقبل؟ لا انا كل شيء ما اسوي. تعال تعال. اريد اروح اصيح محافظ. عمو مو منطقة ضيم براسها 60 حظ. شو تريد؟ شو تريد؟ شو تريد؟ شو تريد؟ لا ما اريد شيء، عشان جيتنا قبل شوية. لا اريد. انا بدي محافظ الحشاوي. اما مو منطقة ضيم براس 60 حظ، كل مناطق خريفتها الجاية. يبو هذا رجع مرة ثانية. ستيف الحشاش. طب البيت ما يدري. يبو جاء ستيف الحشاش مرة ثانية. انا ستيف المنيور. انا يقول لك انت شنو هذا؟ انت هذا مالتك. تعال تعال. احب اكل يعني. ليش تضرب اختي من ساعة؟ لا ما ضربتها. اعطيني خشمك. توف. اطلع برا. اعطيني. شلونك عمو؟ انا لطيف. شذري شذري، احكي بصوتك العالي. شنو؟ احكي بصوتك. يعني golden apple stack كامل بستاكين. اعطيني 106، هاي الاكل 106. شو تريد؟ 106. شو بصوت ولد؟ شنو؟ 106، اريد golden apple. كم وحده؟ مطور لو عادي؟ stack كامل مطور. يصير عندك stack block diamond؟ اي. بيش؟ ايش كم وحده؟ stack مطور لو عادي؟ مطور، ابو مليار قلب، تسع زروب، اسد قلوب، بش قد هذا؟ هذا لا، اعطيني إياه، خليني اسوي الحساب. اه، تضربني. لا. تضربني، اليوم راح انتحر، لا ابد. سبعة، شو تريد؟ بس stack دايم، اقصد stack هذا مشروب حليز، اقصد حليب. حليب؟ ايش كم واحد حليب milk؟ 1 2 2، اثنين اثنين اثنين. اثنين. شنو هاي الدراجة اللي هنا؟ أنا معودت الدراجات. دب. اي. دب. بعد شو تريد؟ ها هي ها هي، اعطيني بيتزا بيتزا. stack؟ stack. ايش قد؟ خليني احسبها. ما تحسب. يصير stack block diamond. لا لا لا، اوقف. اربع ستاكات diamond، اربع block stack diamond، block block diamond. يا الله ونعم الوكيل من هيك ناس. انت تشتري هواي من المحافظة. هاي كافي كافي. لا بعد، انا بدي المحافظة غني، شبعك فلوس اليوم. جبت بس اربعة، ها هي. يلا اعطيني. نم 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 نم. ستيف الحشاش الورع. عمي مو حليب ضيم، دخيل الكعبة، خلي كل حبيبي حويب، شنو حليب يطبق على صاحب. كل الحليبات يطبقن على صفحة يا ورع. من جماعة بابا حشوش. مع السلامة. نعم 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 نعم. اليوم جاني بس شخصين وخمس بلوكات diamond. هو ما يدري هو انا ستيف اضحك عليه، البقس من الناس جبت هلن الدرو هذن الاشياء من الاهل المحافظة وبكتة بعد ما يجي يزورني البكتة هو. خل اروح ازور هذا الفقير، خطية، اعطيه فلوس. ال diamond، اعطيه فلوس. من تجينا كل شيء راح يقول لك ماكو شيء، ماكو شيء. السلام عليكم. لا لا. هاي شنو هاي؟ لا، ماكو شيء. شو؟ وخر وخر وخر. لا. وخر. بس احفظ. وخر. بلوكة واحدة تعدل بالتراب. اليوم انا جيت ازورك، كنت اعطيك فلوس. اي والله مشكور. 36 diamond. صربت عليه. هاي شو تقول؟ نصبت علي؟ لا لا لا، هذا ال chest اللي اعطيتني بيه لا. بس شنو هاي؟ هاي شنو هاي يا فقير؟ عاد انا ما راح اخبك، بس انت ليش تسوق؟ قل له انا اعطيك، تعال، لا تعال تعال، قل له انا اعطيك، بس انت ليش تسرق؟ السرقة حرام. اعطيك هسه مليار stack diamond، بس انت ليش تسرق؟ ها؟ انا اعطيك مليار، 10 مليارات stack diamond، انت ليش تسرق؟ مستحي منك كذب. ايه كمل. انا اعطيك 10 مليارات، انت ليش تسرق؟ بعد ما هي. هسه هذني خذهن فدوة الك، بس انت ليش تسرق؟ السرقة حرام. انا اعطيك 7 مليارات، مو بس 10. اعطيني بوسه بالله راسك، وقف، اثبت، انزع الخوذه. صح. انزع الخوذه. ايه. 360 بوسه. يا ورع، اي بعد لا تسرق، قل لي. هذا سرقته منك. اي والله انا جوعان. هاك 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 هاك. لا، ما اريد ما اريد. مو حليب ضيم. صار وين ما ماكل، اروح المحل اكل اللي اشله اكل. خلص، صنت عليه بدون ما يدري. والله هذا الفقير خطية، والله خطية. خل اخذ لحم golden apple، اخذ له عصير jump. والله خطية هذا الفقير، خطية، دائما اساعده. وهذا كلش خطية، هو فقير كلش، بس هو ليش يسرق؟ عادي، يلا خليه يسرق. انا غني كلش، عندي 10,500 مليار. والله خطية، يلا خليني اروح لبيتي. خل اسرق منه من المحل. شنو هذا هنا؟ ماكو شي. والله الفقير خطية، كلش خطية. لا نروح للبيت. هو أي شي يريد هو بعد أعطيه كل شي، لو يقول لي 7500 star diamond هم أعطيه. أقعد آكل، أشرب العصير، لا العصير بعدين، خليني آكل golden apple. يا فقير، يا فقير، ايش بيك؟ ايش بيك يا فقير؟ والله زعلان، باقوني. من باقك؟ باقني واحد اخذ كل فلوسي. لا تدلل ولو تدلل. بولو تدلل، اقصد قلبي. مشكور. يلا مع السلامة. كذا ما ترى ما في شيء. ايش بي هذا؟ والله ما ادري، بس شنو هذه؟ طلعت بعيون حيدر. ارفع ايدك، ارفع ايدك. اي. اياك ان تدل علي، اني اخطر جريم بالعالم، اخطر جريمة اسويها انا بالعالم. انت شو تريد مني؟ والله قلت لك ترى اذا اشوفك ما تقدر. يلا لا تزل، ما تعال اطلع لي. بس هذا الصوت مو غريب علي. okay، قاعد اشرب واحد، قاعد يشرب مشروب. الاختف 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 الاختف. وينك؟ اطلع. افتح الباب، افتح الباب. يلا انا وين؟ يلا انا وين؟ شنو هاي؟ هذا انا جن، انا جن، انا قوي، انا جن وما حد يعرفني. تريد تقتلني؟ ليش منصدم؟ يما هاي شنو هذا؟ وبعدين اللي فوق احسن لي. لا لا بس راس التنين، تعال اكلك، تعال. لا. شنو هذا؟ تعال. شنو هذا؟ لا لا لا، عزيز وعزيز، لا لا تاكلني، لا تقتلني، لا تقتلني. بس انا ما اخاف، لازم اقتله. استسلم، لا استسلم. هذا الفقير. استسلم. يمكن. استسلم، استسلم. انا كنت اعذبك وانا بقيت منك كل شيء. كنت ابوق منك. انا كنت ابوق. لا تكذب، بس مو انا سمعت صوت من هذا؟ هذا اللي جاك، اللي جاك. هاي هاي شنو هاي؟ انت اختفيت؟ لك انا صاحبك راح اقتلك الفقير. شنو هذا pickaxe؟ خله قتله، خله قتله، خله قتله. اوف. وصلنا لنهاية المقطع، ان شاء الله عجبكم. تسووا like واشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. اذا عجبكم المقطع حطوا له like، اذا ما عجبكم حطوا له dislike. إن شاء الله. شباب اذا عجبكم المقطع حطوا له like، اذا ما عجبكم حطوا له dislike. ان شاء الله يا رب يكون عجبكم. نلتقيكم في جديد، مع السلامه. سلامة.